تتخيل إن كلمتك ممكن تنهي حياة إنسان وأنت مش واخد بالك؟ أرجوك فكر فيها شوية قبل ما تقولها. شاب جميل قوي وكل أصحابه واللي يعرفوه بيشهدوا له بالاحترام والأخلاق، كان بيمر بشوية مشاكل في حياته، فتح الفيس وكتب كلمتين يفك بيهم عن نفسه زي ما معظمنا بيعمل. يعني هو كان مستني حد يطبطب عليه، لكن بما إن بقى الكلام بقى سهل وما بيدفعش فيه فلوس، في واحد من أصحاب الشاب ده كتب له كومنت فيه هزار وتريقة بيشجعه فيه انه يتخلص من حياته. بيهزر طبعا مش بيتكلم جد، وهو متخيل ان كده بيخرجه من المود. المشكله بقى ان الشاب ده اللي كان بيشتكي على الفيسبوك بعد شهور قليله قوي انهى حياته فعلا وبنفس الطريقه اللي صاحبه كتبها له في الكومنت. دي الكلمه مش بس تقدر تهد انسان، لا دي تقدر تهد بلد كاملة. هل كل بوست بنشيره على صفحاتنا من البوستات اللي فيها أخبار عن البلد بنكون متأكدين قبل ما ننشره إن الخبر ده صحيح ومن مصدر موثوق؟ هل بنفكر الجهة اللي نشرت الخبر ده جهة بتحب بلدنا ولا بتحقد عليها وعايزة توقعها؟